هل تقبلين الخطبة مني؟ انت متزوج؟ وخر. يلا. ماكو جدية. انا اعرف حسين. يلا لبسوها لبسوها. انا متجمعين يولي وانس محسن حسن ما يسكت والله، منصور، زينب، دكتور ايمان، زوجها نسيت اسمه، زوجك بايرام، حموده، يوسف، الروض، ابو الروض منور تركيا كلها واسطنبول، ابن خالة زينب، فريدة المخطوبة، وانا اكيد. هاي فريدة بعدها ما شو اسمه، بعدها ما خطبت، قاعد تخابر صاحباتها وكل ساعة تراوح المحباس، شوف الختيبي، باع ختيبي، انا ختبت، شوف ختيبي، صديقتي باع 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 المفتاح، شو اسمه المفتاح؟ الحلقة، انا ختيبي. الزلمة تغار. ها؟